واقدر اقول الحمد لله على السلامة، انا وصلت البيت. اللهم لك الحمد. وصلت البيت، ويا رب ايش كثر فرحانة، من زمان عن البحرين. تخيلوا في المطار يقول لي: انت الهام، متى اخر مرة جيت البحرين؟ قلت له: والله ما اعرف، يعني ما اعرف. قال لي: مبين معي ان انت ما طلعتي من البحرين. قلت له: انا لعمري راح اطلع من البحرين، احبكم احبكم. لحظه، الحين انا اول شيء ابي اسويه، ابي انزل البروده، اروح البروده. البروده طبعا للي ما يعرف شنو يعني بروده، هول البحرين طبعا يعرفون، بس اهلي ما يعرفون. البروده يعني بقاله. فالحين اهل البحرين طبعا بيعصبون علي، احنا ما نتكلم كذا. احبكم، بتكلم نفسكم، لا تحاولون. ابي انزل البروده امن مستقبلي. شلون يعني امن مستقبلي؟ يعني ابي اشتري شيبسات وحلويات وهاللون، يعني اشياء حق المستقبل. لا، اليوم طبعا لنا سفر، انا دائما في ايام السفر لازم يوم السفر ما اسوي له شيء غير اني اقعد كذا، لازم ارتاح من السفر، عرفتم؟ ان شاء الله من بكره ببدا البرنامج حقي، اشوف ايش ممكن اسوي. كات ما عندي شيء اسويه، بس قاعده. في شيء يا جماعة الخير، ان شاء الله اذا فتحت الشنطة بعدين بصور لكم شيء شريته، ما اعرف ليش شريته، يعني حقيقة انا ما اعرف ليش شريته وايش بسوي فيه، ما اعرف ايش بسوي، ما اعرف، ما في اي هدف، بس عشان اوريكم انا وين اصرف فلوسي، عشان تعرفون ان خالد يعاني في البيت. بوريكم، انا قررت اني اكب عفشي معاكم في السناب.